سلام سلام فتواتن كبرانن أما العالم تركو نيشانا لي بيتساب كميتو خانو كل سلام أكزابير مسكن بوكني سلامي نسخاتكم ون بابسلخمو سلامكم بزح ترف كبر اللي بعلت مولو تسفايا انكو عدما نوشانا لي بسلام مزاخم نيرو ما عندي فيديو نازخو انكعاف اللي بسفلا فيديو واقا ورك يحزلكم مزينيخو ورك لو ما عندي بناي وجي هاقرات كمن نساو دبي زوالو بتشابوج تركو احواتي بناي وجي واقا ورك خندين هنا زلو ما عندي وانا كارات كرينا لو ما عندي على تحمس حملة شعته ويكعا جولاي 16 يزخون زلو حاز ورقي بناي وجون قنيسو يزلو بناي تعدي اب ኢትዮጵያ ተማለ ሳርሕ ልኩም ነበር በጣም ቀንይሱ ነይሩ بناي دقون بتعمل قنيسو سلازني هو تتقمت نختكونو لو ما عندي حبيرنا كرينا سكعبتي في الزامن نختكتاتلو باخرة عدم نشان علي حدش تزخونكم سبسكرايب نبرا زخونكم كعا لايك شير بمقبار نختبرتاتو عني بتحتنا يلاو لايك شير نتقور لي كابل بنا مسكن كويا سناي تانحيت سناي مكتتال عسي زلفي سيسي تفسحالو الشكيرو عسي زلفي عوترنو مهدور خيبو المتكلو عسي زلفي سيسي تفسحالو الشكيرو عسي زلفي سناي مخيرو تبوط غجي وحلف كيرو كبرت حواتي تمليسنا تراخينا نينا انكدي لو ما عندي بناي وجه عدي زل واقع ورقي نحري بمجمرة نريو بناي إمارات فيكعا أب يونايتد عرب أمريك فيكعا أب دبي تركو حواتي واقع ورقي نقرأكم كلهو لو ما عندي على تحمس جولاي 10 في الشيء هو زل كيات ورقي بتعمي زق آير كم عثنا معلتي أيقونن ببساعتون زق آير ولا جزء إنه لك كم حوالا مالتيو حدا جزء أنس حدا جزء وسكن حسب بتعمق أنس نزله تتقاملوا أو دبي تركوا حوا بعد 4 كاراتنا كنجمر هاجر دبي مالتيو بعد 4 كارات كرر خلنا بزي مسنيانا بزي منم دريبا أيك نقرأكم نيتها ورقيت راجنزب بتشا ب473 ندوي 15 سنتيم ناي دبي درهم كشيت وعي للو انكدي أو دبي 2% كميتي 5% بتشا نايبات تخفل سلازي واقود ما بخنزي وعيلو نهو مالتي ب473 ندوي 15 كازيلنا نريخ عني بعد 20 كارات يكون بعد 20 كارات أب هاجر دبي ناي بحرين ورك إن جرام مالتيو ب430 سنتيم درهم يو كشيت وعي لزلو ازي نايت ورك واقع بتشايو من معينات ناي جزا خراي ناي سراحتنا نايبات اي كاتتن مالتيو قاتيلا نريو 21 كارات يكون 21 كارات أو هاجر دبي نحنت جرام ناي بحرين ورك مالتيو ب414 سنتيم درهم يو كشيات وعيل زلو انكدي سخاتن كزغزاهم تليهم كنديت غزو لهم نزل لهم كومنت صحف لي بتشاغن حزي ورك بتعم ديسكاونت كيرنيو مالتيو قاتيلنا نريخ عني أب هاجرة سعود عرب اتركوا حواتيهم أو سعود عرب بعد 4 كارات ناي بحرين ورقي نحنت جرام ب485 ندوي 10 سنتيم ناي سعودي رياليو كشيات وعيل زلو ازيقون تماساسالي بزي من مسنئيا نادري بايو ناي تاورقي واقع بتشايا مالتيو قاتيلنا نريو 22 كارات يكون 22 كارات ناي حنت جرام ورقي ياو ناي بحرين يزنقركم زلو هابيت معلم كيدو صري ورقي ناي بيعدي تتوهلكم ناي بحرين يو مالتينا ناي بحرين ورقي نحنت جرام ب440 ندوي 45 سنتيم ناي سعودي عرب ريال يكشيت وعيل زلو 22 كارات قاتيلا نريو 21 كارات يكون 21 كارات أو سعود عرب ناي حنت جرام ورقي ياو ناي بحرين مالتيو ب424 ندوي 00 سنتيم ناي سعودي الريال كشيت وعيل له اسيكم بتعمق أنيسو نيهم مالتيو دقع بيت وي معري
እና ከምዚ ትገዝዎ ትኽእልኢኹም ሕዚ ምግዛእኹም ዘይቀረይኩም 21 ካራት ተዝኸውን 22 ዝሮ ግን 21 ካራት ብጣዕሚ ቆንጆ እዩ ልዕሊ 87% ወርቂ ንጽህና ኣለዎ 13% ድማ ካልእ ዓይነት ማዕድናት እዩ ዝሕወሰ ማለት እዩና 21 ካራት እንግዲህ ንመጋየፂ ብቻ ዘይኮነን ኢንቨስትመንት እውን ይጠቅም እዩ ማለትም ኣብ ዝሸከረኩም ግዜስ ሸጥኩም ክትጥቀሙ ትኽእሉ ኢኹም ያ ወርቂ ምንም እንኳ ሕዚ ምስቲ ዝኒሄ ፖለቲካዊ ቅልውላው እዩ ቀኒሱ ዝኒሄ እምበር ወርቂ حسابه قدم خندي عامت كندي نيرو حزخا خندي كوينو ازي مالت ورق النواسخ اي سخير مالت اينا حزكم بتعم ديسكاونت غيروس لازم نكافت ناي كالي معلت فلي بزبله تطقمت نخت كوني لاينا كمزي مسل او سعود عرب زركب ناي بحرين ورق خا كندي نيو مالتي اب هاجر بحرين مالتيو اب بحرين بعد 4 كراس نحنت جرام ورقي بربعان شومنتن نتوي 00 سنتيم ناي بحرين ديناريو كشيات وحيل زالو كم تسفلت ناي بحرين دينار بطعم كباريو لعل 500 ايو اذا شرف لك خم ناي كويت كباريو مالتينا تاير او حيدو كيتو لتغنزو دمو اصيلنا نري خاني بعد 22 كاراتي كخون 22 كارات ناي بحرين ورقي ناي بحرين ورقي بعلا مالتي بحرين كوينو ناي كالت عاد ورقتات حزيا ግን ደሞ ናይ ባህሪን ተቀዳማይ ትድዒ ወርቂ እስ ነግረኩም ዘለኹ ናይ ዚ ዋጋ በ44 ነጥቢ 30 ሳንቲም ናይ ባህሪን ዲናር እዩ ክሽየጥ ውዒሉ ዘሎ ቀፂልና ንሪኢ ኸዓኒ በዓል 21 ካራት ክኸውን 21 ካራት ኣብ ሃገረ ባህሪን ናይ 1 ግራም ወርቂ በ43 ነጥቢ 10 ሳንቲም ናይ ባህሪን ዲናር እዩ ክሽየጥ ውዒሉ ዘሎ እንግዲህ ማዓንቲ ዱባይና ሳውዲ ባህሪን ይዋጋ ሒዘልኩም መጽኒኹም ቀጻለ ኸዓኒ ማለት በበዝሒ ናይ ቻናል ተኸታተልቲ ኣብ ዝዓዲ እዚ ትነብሩ ኢኹምና ቀጻለ ኸዓኒ ኣብዚ እዚ ዓዲ እውን ሕስክልና ንዕንሕር ትብልኑ ኮይንኩም ኮሜንት ጻሓፉለይ እና ኣብዚ ዓዲ ኔና ናይ ዚ ዋጋ ክንፈልጥ ንደሊና ዝል ኮሜንት ጻሓፉለይ እንድሕር ደሊኹም ማለት እዩ ናይ ሮማዓንቲ ዋጋ ወርቂ ግን ከምዚ መስል ነይሩና ብፍላይ ደቂ መዳን ቅመም ማለት እዩ ንዓድክ መጻኻለኽን ወርቂ ሒስክን ንዕነንተ ንኣሰ ናይ ክሳድ ሃብል ተኺልክን ደሞ ምስ ናይ እዝኑ ወርቂ ብጣዕሚ ጠቃሚ እዩ ማለት በቃ ልክዕ ከም ትሕዝ ገንዘብ ማለት እዩ ስለዚ ብጣዕሚ ዝጠቅመካ ክትገዝእ ከለኽን ደሞ ከምዚ መዓልቲ እንሄው ብጣዕሚ ዝውስኸሉ ብጣዕሚ ዝቐንሰሉ ከምዚ ሕዚ ግዜ ክቐንስ ከሎ ግዝኡ ማለት እዩ ክብራት ኣሕዋተይና ሓሳብ ርኢኹም ኮሜንት ጻሓፉለይ ኢኹም እስካዕ ቪድዮ ፍጻመ ዝተኸታተልኩምኒ ካብ ልብና መስገንኩ እየ ላይክ ሸር ሰብስክራይብ ምግባር ድማ ኣይትረስዑ ልክዕ ወይ ማዕረይ ብጣዕሚ ንፈትወኩም ንኸብረኩምን ساسنايو باي باي عسي زلفي سيسي يفسحالو الشكيرو عسي زلفي عوترنو مهدور خيلو المتكلو عسي زلفي سيسي يفسحالو الشكيرو عسي زلفي سناي مخيرو تبوط غجي وحلف كيرو تبزباني كديدة تسمي سيسن الدنيا قد خطلة